دابا انا في الدار كنقول لها راه ما غنطيبش لك ولكن نسخر لك، قولي لي شنو بغيتي، تقول لي جيبي لي، وهي ما عندهاش ماما كتقول لي انا كنبغي اللي يطيب لي، كنقول لها اختي ما نطيب لكش، نجيب لك اختاري اي احسن بلاصة نعيط لهم يجيبوها لك حتى للدار. المهم ما نطيبش، ولكن بعدا au moins كان هاد le plat كيعجبها. شوفوا، انا merci pour كنت vraiment في restaurant vrai، ولكن ديال pasta marina واعر. واللي عجبني عندهم c'est que ديال كاينين les sandwichs ديال الدراري الصغار، جيبي انت وليداتك، vraiment غتاكلي انت اللي بغيتي وحتى هما غياكلوا. les pizzas ديالهم واعرين، كيديروا هذا. شوفوا البيتزا، شوف. الجرجير، هكذا هو الجرجير. انا كنقول له الربيع. اه، ماشي كتحيدو، انا كيعجبني ناكلو، انا ناكلها. هذيك راه بيتزا ديال ولادي يمكن. ديال الدراري كيبغيو. شوفوا هاد الساندويتش، هي دابا شكرات لكم هذا ياكو، انا غنشكر لكم. ميرسي اختي. راجلي كيموت على pavé de saumon، كاين عندهم هاد les، عرفتوا انا عندي مشكلة فاش كنمشي شي restaurant كنبقى غير ن commander، واخا ما دابا مع ma copine كبيرة زعما صافي صافي، زعما ma copine كبيرة بغينا نكبروا بها، كيجيب لي الله راه هي غليوضه غتاكل بزاف. انا راه واخا غلا كناكل غير السكريات، sinon هاد ملي كنت عند حنا كنت كتجيب لي هاد ايمانسي، ما كنتش كنبغي ناكل، ملي كنت كيخصني ناخذ الدواء كيقول لي ضروري كلي شي حاجة قبل ما ندوم. انا مصيبة في هادشي ديال، كنقول لها يلاه بغيتي نشرب لك الدواء، جيبي لي ايمانسي poulet. كنجي على وعدي وسعدي حتى ال pasta marina باش نجيب ليها. مق على هاد الساندويتش ديالهم spécial ديال pasta marina. هاد الساندويتش كيصوبوه بالخبز ديال الدار، صوبينه هنا، هاد الخبز بحال ديال la Turquie. كيحمق. انا دابا حتى كنسالي وكنقول ليه كنقول ليه عطيني هذا ندي معايا. كيعطيك في الاول. كنفطر به. واعر لذيذ، ولكن الا خديتي الساندويتش عاود حاجة اخرى، الساندويتش ديالو لذيذ. وكيتهلا، الصراحة كيتهلا. ماشي هيتكم، ولكن راه اللي بغات شي حاجة في هاد les plats اللي partagيت معاكم راه يجيبوها لك حتى للدار emporter. ما تعذبيش، ولكن شوفوا، والله الا كنصحكم تجيبوا وليداتكم حيت الماكلة ديالهم بنينه وعندهم l'hygiène. انا معيافه، انا راه ماشي سناء كانت اللي كتقول لي كتكرفصيني. كنقدر تبع. ولكن عندهم داك الشيء نقي وماكلتهم frais، وكيدير لك ال place كتسناي ديك الساعة كيصوبوك. الصراحة تبارك الله عليهم.